وجب تغيير هذا النظام عشان يأتي نظام جديد اقدر احاسبه، فان لم ينجح في ان هو ينهض بمصر يرحل ايا كان، اخوان غير اخوان، سلفيين غير سلفيين، حريه وعداله، ايا كان الشعب المصري قادر على ان يغير من يود تغييره سواء داخل البرلمان او في رأس السلطة التنفيذية. اما ان انت تفرض علي اسئلة افتراضية وتقول لي انت هتعمل ايه او خليت او سويت وانا لسه لم اجرب، انت ما جربتنيش. انت جربت العلماني، انت جربت الفاسد، انت جربت اقصى اليمين واقصى اليسار، ولم تجرب الوسطي اللي مطبق، ولم تجرب اصحاب المنهج الوسطي، ولم تجرب من يقول ان انا آليت على نفسي ان تكون يدي نظيفة. اعطيه الفرصة، وان لم ينجح فانت الاولى بان تغيره وان يرحل من هذا المكان الى مكان اخر. البرلمان في السطور. البرلمان بدأ 23 يناير والنهارده 17/5. شيل منهم فترة مجزرة استاد بورسعيد اللي أدموا فيها قلوب المصريين، شيل منها هروب الأمريكان اللي حرقوا دم المصريين فيها، ودي خدت كام جلسة من مجلس الشعب، شيل فيها بيان الحكومة والرد على بيان الحكومة، وده اختصاص لازم وواجب في حق المجلس الشعبي انه يقدمه. ما تشيل الاجتماعات المشتركة اللي فكروها في الدستور على غير الحقيقة، ما تشيل كل الجلسات دي كلها وما تبقى، وتشوف الانجازات وازاي المجلس الشعبي ماشي على خطين متوازيين، ماشي على خط انه يقر قوانين بصورة سريعة ولها عمر قصير، ويقر قوانين اخرى على مدى طويل تنال منظومة تعليمية كاملة شاملة، تنال منظومة رعاية صحية كاملة شاملة، تنال منظومة تأمينات ومعاشات كاملة وشاملة، تنال من العدالة الاجتماعية، تنال من تكافؤ الفرص والشفافية إلى آخره. وعلى المدى القصير خد شريحة لما وصل لشريحة العمالة المؤقتة وقدر يوصل بإقرار قانون يطال 600 واحد بيشتغلوا في الحكومة عمالة مؤقتة، هو خدم 600,000 أسرة من إجمالي 18 مليون أسرة مصرية بتعيش على أرض مصر. هو قدر يوصل بأقل من 60 يوم إلى 600,000 أسرة، يثبت العائل اللي موجود فيها إن هو يضمن إن يكون له مرتب وليه معاش وليه تأمينات. تجاوز الموضوع ده بأنه راح للمرأة المعيلة اللي عددها 2,300,000 امرأة معيلة، إن هو يعطيها الحق في رعاية صحية، يقدر يوصل لحوالي 2,300,000 أسرة. لما بيناقش قانون الشرطة سواء في أمناء الشرطة أو ضباطهم أو أفرادهم، هو بيطال 450,000 أسرة إن هو يحسن من معاشهم اللي اتحرموا منه من سنة 94، يحسن من علاواتهم وبدلاتهم ومرتباتهم اللي اتحرموا منها من سنة 1994. لما بيتكلم في الثانويه العامه نخليها سنه واحده، هو بيريح اسر المصريين من نفقات كانوا بيدفعوها للدروس الخصوصيه بسنتين، خلوها سنه واحده مؤقتا لغايه ما يبدا يحط منظومه تعليميه كامله وشامله تناسب العمليه التعليميه في مصر وتناسب المرحله القادمه. مجموعه من القوانين قد اذكر بعضها ولا اذكر بعضها، لكنها تمس حياه المواطن المصري في المقام الاول. ومع العلم انه بعد الانتهاء من وضع الدستور والاستفتاء عليه سيعاد النظر في كل القوانين المصرية، هتتنفض القوانين كلها من اول وجديد حتى تتناسب مع ما ورد في بنود الدستور الجديد الذي سيستفتى عليه الشعب المصري. البرلمان لم يألو جهد بأن يحاسب الحكومة عبر 8,000 طلب إحاطة لم تحدث بأي برلمان على مستوى العالم. البرلمان سأل أكثر من 200 استجواب موجه لفساد موجود وأخطاء موجودة في حق المصريين. البرلمان حل كثير من الاحتجاجات الفئوية والبشرية اللي كانت متجمعة سواء في القاهرة أو قدام مجلس الشعب أو قدام مجلس الوزراء. البرلمان قدر يحط قوانين. كان المفروض ده السؤال المهم، الذي يقدم مشروعات القوانين هي الحكومة، والحكومة في بيان الجنزوري انه هيقدم 46 مشروع قانون، لم يقدم الا 7 مشروعات، وبقيه ال 46 مشروع لم يقدم منها شيء. الحكومة وعدت في برنامج سنوي ان هتتعامل مع 383 عشوائية من تاريخ 7 ديسمبر الماضي، هتقدر في خلال سنة يعني في 7 ديسمبر الجاي انها تخلص على 383 عشوائية وتطورها. لم تتعامل مع عشوائية واحدة من ال 383 عشوائية. الحكومة الجنزوري قال انه هيبني 3000 مدرسة ب5 سنين، يعني كل سنة 600 مدرسة. احنا من 7 ديسمبر للنهاردة ما فكرش حتى في مدرسة. اذا
وجب على حزب الحرية والعدالة لما وجد ان الكل بيتنصل بل بيسير في عكس الاتجاه ان يقدم ابنائه سواء في حكومة وطنية ائتلافية او في رئيس للجمهورية عشان انه يتحمل المسؤولية، والشعب هو اللي هيقرر، الشعب هو اللي هيختار، والشعب هو اللي هيقول ده لا او ده وهي القضية كلها في ايد الشعب المصري، ولا يضحك احد على احد. احنا مش هينضحك علينا، والشعب المصري يعرف مين هم ابنائه، ويعرف مين هم المخلصين، ويعرف مين هم الايدين النظيفة، ويعرف مين هم اللي بيحافظوا على البلد، ويعرف مين هم اللي بيخدموا البلد. الشائعات ومكنة الشائعات اللي عمالة بتشتغل في كل مكان وفي كل مصلحة حكومية لن تثني الشعب المصري عن ان يحسن اختياره في المرحلة القادمة لبناء ثورته، ولن يرضى ابدا ان يأتينا من عامل او ارتبط بمصالح النظام السابق. لن يكون هذا بوعي الشعب المصري وبذكاء الشعب المصري. لن يقبل الشعب المصري ان يأتيه عسكريا اخر يحكم مصر، وقد عانى ما عانى من حكم العسكر على مدار 60 سنة ماضية. هو يعلم من سيختار ومن سيؤدي ومن سيدفع البلاد الى الاستقرار ومن سيدفعها الى الريادة. هو المعني في المرحلة المقبلة ان يقدم ما يستطيع ان يقدمه من اجل ان تدخل مصر في مرحلة استقرار كامل. نحن لم ننجز من الثورة الا ربع ثورة. احنا اسقطنا رموز النظام، والعسكري اللي جاي عشان يعتق رموز النظام من المحكمة. لو نجح من ارتبطت مصالحه بالنظام السابق عسكريا كان او مدنيا، هذا يعني انه لا عودة للاموال التي تم تهريبها، وانه لا عودة للحكم على هؤلاء، وانه لا عودة لمحاسبة الفاسدين او ادارة من يفسد الامور داخل مصر. والشعب يدرك هذا تماما، ولن يقبل بغير ان يكون ابناء ثورته هم من في سدة الحكم الى ان يتم بناء نظام جديد تستقر معه مصر. ربع ثورة اسقطنا فيها النظام، لكن يبقى لنا ان النظام رغم ان لو حسني مبارك نفسه طلع حاليا ورشح نفسه في الرئاسة، الشعب المصري مش غبي عشان يدي صوته لمثل هذا العيان. ده اولا. ثانيا ان انت بتتكلم بتقول ان اسرائيل وما اسرائيل وي احنا بيننا وبينها اتفاقية سلام، معاهدة سلام بيننا وبين اسرائيل. دي حماية للشعب المصري نفسه قبل ما تكون حماية لإسرائيل. هي حماية كلنا احنا الأول، بس احنا ما استغلناهاش. احنا كمصريين ما استغلناهاش. بالنسبة للعهد الفرعوني اللي كان موجود، بالنسبة عندك سينا، حضرتك سينا دي فيها يعني كنوز لا تحصى ولا تعد، بس احنا كمصريين ما استغلناهاش بالنسبة للعالم اللي كانت موجودة دي. فهنا انتم مصممين. طب ليه الحكومة عايزة تكون من الحرية والعدالة؟ انتوا عايزين الحكومة ليه من الحرية والعدالة؟ طب هي لو كانت الشعب المصري واخد ان الحكومة اللي بيشكلها هو الرئيس، وان المجلس هو اللي بيحاسب الحكومة دي عشان يجيب حج. حضرتك هو بيحاسب الحكومة دي عشان تجيب لي حج من الحاكم ده. انت في المجلس عشان تجيب لي حج كمواطن، مش انت اللي تجيب حكومة وهترجع تحاسبها. ده اللي انا بنتكلم فيه. شكرا يا عم الحاج، جزاك الله خير وربنا يبارك فيك يا رب. اولا بالنسبة الشعب المصري، الشعب المصري الذي قام بثورة بخفة الروح والدم المصرية مش موجودة في اي حتة في العالم، ودي ما تنفعش الا مع الشعب المصري. شعب يخلص على نظام فاسد مستبد في 18 يوم، ده شعب واعي وعنده ارادة ويقبل التحدي وشعب يقدم. عندما اقول اننا دولة متخلفة، اقصد اننا بنحصل على الصفر في كل مجال من مجالات الحياة. احنا في الاقتصاد تحت الصفر، احنا في التعليم ما احناش راضيين عنه، احنا في الصحة مش راضيين عنها، احنا في الديون مديونين، احنا في علاقاتنا الخارجية جايبة لورا. اذا هو ما اقصده في الدولة ان هي تخلفت عن ان تكون دولة متقدمة وهي صاحبة حضارة 7000 سنة، وبالتالي عكس كلمة تخلف نهضة. نهضة تسري في دم المصريين، نهضة واستعداد للنسائق التاكسي، استعراض عضلات، المصطلحات البديلة
في حاجة اسمها المصطلحات البديلة، حقيقة الشيء ووهم الشيء، وهم الصورة وحقيقة الصورة. حقيقة الصورة في السلسلة البشرية انها وسيلة من وسائل الدعاية بتعبر عن تأييد الشعب المصري لمرشح بعينه دون عينه، لا يستطيع اي مرشح ان يفعل هذه الوسيلة، وان فعل فنحييه، ولكنه نوع من انواع الرد على الاستطلاعات الرأي الكاذبة، استطلاعات الرأي الكاذبة. اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بحضرتك هنا في دمنهور، بنرحب بحضرتك هنا في دمنهور. تمام. هو سؤال بس محيرني شويه يعني. انا اللي رحب بيك في دمنهور، مش انت اللي ترحب بيا في دمنهور. الله يبارك لك. اتفضل. هو سؤال محيرني انا شخصيا، يعني احنا عارفين ان الانتخابات خلاص ايام قليله على الانتخابات. اذا وصل لمرحله الاعاده شخص غير متوقع لحضرتك طبعا دكتور، لو وصل شفيق وعمرو موسى، حضرتك هتختار مين؟ جاوبت على السؤال ده، انت لسه جاي. ممكن انا اعيد تاني، على فكره في اسئله كتير متكرره انا جاوبت عليها في اول اللقاء، بس واضح ان حضرتك لسه جايين. اذا اتى اي مرشح من ال 13 مرشح باراده شعبيه حره عبر انتخابات نزيهه، نعطي للرئيس القادم تعظيم سلام، ونحن جنود له ايا كان هو. في الإعادة ولا فين؟ لا اختار مين لما اعرف مين اللي هيجي. يعني لو بقى في اثنين ما فيهمش محمد مرسي مثلا، خلاص انا هختار اقربهم لمشروعي وافضلهم لتحقيق انجازات الثورة وارضاهم للشعب المصري، وساعطي له صوتي. مش عايز كلام.